السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان المتابعين، كتواجدوا اليوم مع السي العالمي بجمعة كيسر إقليم سطات، ورمضان مبارك سعيد الخوت. تبارك الله السي العالمي، راك برا على ال client ديما بالمليح اخويا. الحمد لله، حنا حبتنا نديرو. والله ديما المليح اخويا العالمي، تبارك الله. المليح ديما. لا، المليح اخويا العالمي ديما، راه ديما عندك المليح السي العالمي. ديما المليح أخويا. لا والله الا ديما المليح بالله. سير سير. ال client اخويا راه كيشكروك على المليح. الحمد لله. والله يا كيشكروك على المليح، تبارك الله. ديما بالمليح أسمع. لا، ديما المليح اخويا. سمعتي؟ لا، ديما المليح السي العالمي. المليح ان شاء الله. لا، ديما المليح اخويا العالمي. سير. مليح تبارك الله. سير سير. مليح تبارك الله السي العالمي، الله يلا خير مولانا هادشي، تبارك الله السي. سير. خير تبارك الله. شدوا شدوا لك شدوا. الله يلا خير تبارك الله السي العالمي هادشي. الله يحفظ، والله الا ديما المليح. راه ديما. من المليح. وراه عزيز عليك المليح اخويا. المليح. راك من العشاق. والديني الناس محمد. اياه اخويا اياه. الحمد لله. من بكري يا السي العالمي ديما المليح. ديما المليح. لا، من بكري تبارك الله. الحمد لله، اللهم خير تبارك الله، مواصفات كل شيء. حبه حبه اسمح. لا، المليح تبارك الله. هاتم الخوت، راه العين والكمامه كل شيء. هات هاتم السي العالمي تبارك الله، راه كيجيب لكم شي حاجة نقية، شي حاجة سوبر ديال المليح تبارك الله. اللهم بارك السي العالمي. ال défaut من هون. ال défaut. العيب. عارفين السي العالمي ما غديرش العيب. هانت، اللهم بارك. خير تبارك الله. هاتم الخوت تبارك الله، الحولي قداش تبارك الله. هات. خير مولانا تبارك الله. اي السي العالمي، انا تلعدك خاصنا نوريو الناس كل شيء يشوفوا السي العالمي. ها. ها انتم تبارك الله، راه شي حاجة مليح تبارك الله. مليح تبارك الله، القرقاع ديال المليح. راه شي حاجة مقرقعه تبارك الله. ها انتم القاشوش تبارك الله، شوفوا سير سير سير، شنو؟ شوفوا القاشوش تبارك الله. ها انتم الخوت. على واحد. ها انتم الاخوان، السلعه مقرقعه تبارك الله، قرقاعه هذا خير مولانا تبارك الله، اللهم بارك. كامل واحد. لا، كاملة السي العالمي، السلعة تبارك الله. مهدي، واحد ما تعطيش. لا والو. سير سير. خاص اللي بغى يشوف يشوف كل شيء السي العالمي. اياه، هات تبارك الله الخوت، شي حاجة راه المليح تبارك الله، شي حاجة نقية، لا عيب لا والو عند السي انت العالمي. الصغار. هات هذا الصغير في الغلم تبارك الله كيف داير، واللي بغى شي حاجة يتصل بالسي العالمي ومرحبا، راه يتساوم معاه. مرحبا بكم الخوت. حاجة مليحة. اياه.